فرخات أربعة على العنبرية فرخات. هذا الدشار من الصبح بزعن الطيور، والله بزعن من الدشار. طبعا ما فتحت كل الطيور. هذا الابتر مصبوغ اصفر ابو فاطمة، هذا اخو الطاير المسكين مدقدق. هذا هم جديد باكر ان شاء الله. وهذا هم اخوه. هاي كلها فحل طالع عندي. وهذا العنبري بالصيف طيرته 5 ساعات، هسه بترته جديد، اليوم هم طار 4، 4:30، هسه من جديد جاي طيره. تحياتنا.